اتكلمنا كتير عن الشخير، اتكلمنا كتير عن مشاكل الشخير. وكان دايما اللي يجي يشتكي لي انا بشخر، انا عندي مشكله، انا عندي مشاكل مع زوجتي، عندي مشاكل مع اولادي، عندي مشاكل مع جيراني، عندي مشاكل مع الدنيا كلها، حل لي يا دكتور مشكله الشخير. انما عشان حد يبعت لي رساله يقول لي شكرا للشخير، عمرها ما حصل. مشاكل الشخير اتكلمنا فيها كتير قوي. اتكلمنا عن مشاكل القلب، اتكلمنا عن مشاكل السكر، اتكلمنا عن مشاكل الضغط، اتكلمنا عن مشاكل الريحه الكريهه اللي في الفم، اتكلمنا عن ازاي الشخير بيفرق ما بين الزوج والزوجه داخل حجره النوم، اتكلمنا عن الشخير ومشاكله مع الاولاد، مع الجيران، اتكلمنا عن الشخير ومشاكله في الشغل وفي السواقه وفي كل شيء. انما الشخير حد يبعت لي رساله ويقول لي انا بشكر الشخير بعد ما شاف فيديوهاتي على اليوتيوب، كانت صعبه عليا قوي. مهما هحكي لكم على الرساله اللي في ايديا واللي اتقال فيها واثر فيا قد ايه واثر في اللي قراها قد ايه، لا يمكن اقدر ادي الرساله واوصلها لكم ببقي. كان غصب عني الحقيقه ان انا الرساله هقراها مع تحفظي الشديد على الاخت الفاضله اللي بعتت لي شكرا للشخير. هقرا الرساله، وبعد الرساله ما اعتقدش ان هقدر اعقب عليها. الرساله بتقول: مشكله الشخير معي وضحت لي مواقف الناس المحيطين حولي، ملخصها شكرا للشخير. وضحت لي مواقف من أعطيتهم جهدي وعمري ومالي. أنا زوجة عمري 50 عام ولي أولاد وبنات، أنفقت كل ما طالته يدي من ميراث لإسعادهم، وبسبب الشخير زوجي منعني اني ارتاح وانام معاه في غرفتي الفاخرة من ارقى الموبيليا، من مالي. حتى ابنائي معرفتش انام في غرفهم، الا عمري ما بخلت عليهم باي مال. بترك لهم الغرف وبحرص اني اغطيهم عشان ما يبردوش بالليل. بفضل صاحية طول الليل، قاعدة على فوتيه في الصالة عشان ما ازعجش حد. الحقيقة ما حسيتش ان ليا اهمية في وجودي في بيتي. كنت اتمنى لا اهتمام بقدر التضحية في اخر كلماتي شكرا للشخير اللي بين لي معادن المحيطين بيا، وكأنه انذار كي اعتدل في حد التضحيات وابدأ افكر كويس في شراء شقة صغيرة وامن المتبقي بحياتي، واتأهب للحل البديل حينما يقررون استحالة العيش معهم. ألف شكر للشخير. أنا مش عارف أقول إيه الحقيقة، يعني مش عارف كلمات تقدر تعبر عن اللي جوايا وقد إيه اتأثرت الحقيقة من أختي دي. الحقيقة أخذا في الاعتبار إن أنا ما غيرتش حرف، ما زودتش حرف، ما نقصتش حرف من الرسالة المبعوثة. أنا كل أقدر أقوله للأخت الفاضلة اللي بعتت لي الرسالة: أنا ومركزي والمحيطين بيا كلهم إحنا في خدمتك. تعالي اتفضلي، وهحاول على قدر ما يقدرني ربنا إن أنا أرجع لك وأوفي لك
حاجة قليلة جدا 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 واصلح لك الحالة النفسية السيئة الحقيقة اللي انت يعني تعرضت لها بسبب الشخير. واتمنى ان اكون سبب ان انا اخفف عليكي وارجع لكم الحياة الاسرية مرة تاني، اخذا في الاعتبار الحقيقة ان انا واخد على خاطري جدا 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 من كيفية اسرة بتعامل امها بهذه الطريقة. شكرا مرة تاني للشخير.